اهلا بيكم في قناة جمهورية الاهلي. فيديو النهاردة هنتكلم عن مباراة الاهلي ومامولودي سان داونز في السوبر الافريقي. هركز على نقاط مهمة جدا بخصوص كولر واللاعبين والعوامل الخارجية بشكل عام. ولكن قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك ومتابعة وقول لي رأيك في التعليقات. طبعا النادي الاهلي خسر من سان داونز النهاردة 1-0. اداء سيء جدا جدا، ومفيش حاجة اسمها خسارة بطعم المكسب. لا، انت خسرت، انت بطل القارة، خسرت النهاردة 1-0 بأداء غير مقبول. مستوى يعني تحس ان الاهلي النهاردة شخصيته هزيلة. انا ما شفتش فعل، انا ما شفتش لعب تكتيكي خالص ولا حتى تحضير. الاهلي النهاردة بيدافع بس. يعني النادي الاهلي يا جماعة فريق كبير، الاهلي يعتبر اكبر نادي في القارة، زعيم القارة، تمام؟ فعشان انت تنزل تدافع وتلعب زي الفرق الصغيرة قدام سان داونز، وسان داونز مش احسن منك في حاجة. وبعدين برضو قصة ان الاهلي هيعوض في القاهرة، ماشي، ممكن جدا وانا اتمنى الكلام ده يحصل، ولكن برضو انت ما تضمنش الظروف. يعني ما تضمنش انك في القاهرة تسجل 2 أو 3 وما تستقبلش اهداف بالاداء السيء ده. انا عاوز اقولك ان الاهلي اخر 3 ماتشات افريقيا في بطولة السوبر الافريقي سجل 3 اهداف واستقبل 4. بنشوف كوارث بقى دفاعية واخطاء من الشناوي. انا مش فاهم ايه اللي حصل، الفريق اداؤه قل بشكل مفاجئ كده. المهم هنتكلم طبعا بالتفصيل عن الماتش ده، ولكن في البداية انا عاوز اقولك معلومات مهمة كده عن بطولة السوبر ليج. طبعا انت عارف ان رئيس الكاف هو موتسيبي الجنوب افريقي، ابن موتسيبي ده هو رئيس مامولودي سان داونز. دي حاجة، فالمسؤولين بيهيئوا البطولة لفريق سان داونز. النهاردة طبعا في المباراة النادي الاهلي ليه ضربة جزاء واضحة لبيرسي تاو، ولكن التحكيم بيساعد الفريق الافريقي او الجنوب افريقي. يعني النهاردة الحكم بيساعد مامولودي سان داونز بشكل واضح، وكان لينا ضربة جزاء. دي عوامل خارجية بتأثر على النادي الاهلي، ولكن داخل الملعب لو الاهلي كان سجل هدف او 2 الاهداف كانت هتتحسب. انت فاهم ازاي؟ يعني الحكم ما يقدرش يلغي هدف واضح، لا، لو انت سجلت عادي كنت تكسب. هم بيساعدوا مامولودي سان داونز، ولكن انت برضو ادائك مش حلو، انت برضو ادائك وحش. النهارده طبعا كولر بدأ بخطة 4-3-3، والاخطاء من البداية بقى من التشكيل. في الحراسة الشناوي، خط الدفاع عبد المنعم ربيعة علي معلول محمد هاني، خط الوسط طبعا 3 قفشة، وبنتكلم عن اليو ديانج بالاضافه الى مروان عطيه اللي تايه. يعني مروان فعلا مش فاهم بيطلب من كولر انه يلعب ليه، انت اصلا ادائك مش حلو خالص. يعني في الجانب الهجومي صلاح محسن مفاجاه، ورضا سليم بالاضافه الى بيرسي تاو. اولا صلاح محسن ما ينفعش يلعب اساسي، صلاح ما يقدرش يستحمل الضغوطات دي، وانا قلتها وبكررها، صلاح محسن ما ينفعش يكمل مع النادي الاهلي. اداؤه يعني ما يساعدهوش انه يأدي بالشكل المطلوب، دي حاجه. الحاجه التانية مروان عطيه لو هو مش حلو، لو هو بيعمل اخطاء وبيعمل مسباص، خلاص نزل كوكا. وشفنا كوكا قبل كده يعني عمل ماتشات عظيمه جدا مع النادي الاهلي. بالنسبه لخط الدفاع يعني ربيعه بيشارك، ماشي، ربيعه اداؤه وسط، يعني ربيعه احيانا بيعمل مشاكل. ياسر ابراهيم اعتقد انه افضل من رامي ربيعه. في اوبشن تاني في الجانب الهجومي، تقدر تلعب ببيرسي تاو مهاجم 9 وحسين الشحات ورضا سليم. قصة استبعاد احمد عبد القادر مش حلوة قوي، يعني عبد القادر لاعب مهاري وعنده الحلول وافضل من طاهر. قصة استبعاد امام عاشور ده ظلم. يعني امام عاشور جاهز، امام عاشور مش بيعاني من اصابة، ولكن طبعا حصل بعض المشاكل بين اللاعب والمدرب. امام يعني مش عاوز ينفذ طلبات المدرب بشكل كبير، ممكن بيتكاسل شوية في المران الجماعي، مما ادى الى استبعاده. كولر طبعا يعني خلي بالك مدرب شخصية قوية، مش بيحب حد عنده خالص. قبل كده حصل مشكلة بينه وبين ايمن اشرف، رحل. عبد القادر هيمشي، تمام. امام عاشور الله اعلم ايه اللي هيحصل. يعني امام عاشور لو استمر في العناد كولر هيطلب رحيله بشكل رسمي. يعني المدرب ده مش بيرحم يا جماعه. بس اهم حاجه بالنسبه لنا مصلحه الفريق. النهارده طبعا يعني الشوط الاول بندافع، الشوط الثاني بندافع. هل شفنا هجمات؟ لا.
هل شفنا استغلال؟ احنا اصلا ما عملناش فرص عشان نسجل. هو وظيفة المدرب ايه؟ اولا التقفيل الدفاعي وتغطية المساحات، ثانيا خلق الفرص والتحولات الهجومية، ثالثا استغلال الكرات الثابتة. يعني لو هو بيهاجم مفيش شراسة هجومية. انت الاهلي يعني سيبك انت من قصة سان داونز فريق كبير ده هم عندهم لعيبة، وانت برضو الاهلي يا عم، ما انت عندك الشحات وعندك كهربا وعندك لعيبة سوبر في كل المراكز. ممكن الفريق بيعاني من عدم وجود مهاجم رقم 9، لان موديست ده بيشطب كرة، قلتها قبل كده وهيمشي. اسمع مني، انطونيو موديست يا جماعة مش هيكمل، هيرحل في شهر يناير. صلاح محسن هيرحل في شهر يناير. مارسيل كولر يعني هنشوف ايه اللي هيحصل الفترة الجاية. فعلا الاهلي محتاج مهاجم رقم 9. يعني عملنا هجمتين 3. محمد الشناوي واضح انه بيعاني، يعني انا مش فاهم اسباب انخفاض مستوى. لا انا الصراحه ما اعرفش يعني ايه اللي حصل لمحمد الشناوي. النهارده مروان عطيه كالعاده بيعمل الميس باص. خلي بالك مروان عطيه في ماتش سيمبا عمل ميس باص وتسبب في هدف، النهارده عمل ميس باص رد علينا. اتباصت الكوره ولاعب سان داونز شاطها سجلها. طبعا خطأ مشترك بين مروان والشناوي. الخطأ من بدايته من مروان عطية وكملها الشناوي. يعني الشناوي يا جماعة بيعمل كده، انت فاهم؟ سحب ايه؟ طب ما تكمل، اعمل التراي كامل. يعني انت لما بتترمي، طبعا الناس اللي فاهمه كوره، الناس اللي لعبت كوره، انت بتترمى خلاص كملها، اترمى حتى لو الكوره بره، اعمل التراي، اعمله خلاص. حتى لو الكوره طلعت بره ارمي نفسك، افرد جسمك. انا ما اعرفش ايه اللي حصل، هو اللاعب شاطها بشكل مفاجئ، مش عارف يعني. ولكن في كل الاحوال الاداء هزيل جدا بجد. الاداء صعب قوي. انا كواحد اهلاوي مش بحب اشوف النادي الاهلي في الوضع ده. النادي الاهلي النهارده اتهان كرويا، محدش يزعل مني يعني في المصطلح ده. لحد امتى بقى نفضل نخسر من سان داونز؟ قبل كده خسرنا 5-3 و5-0 والنهارده 1-0. مفيش اداء، مفيش شكل هجومي خالص. انت بتدافع حتى مش عارف تدافع. النهارده مامولودي ضيعوا فرصتين 3. محمد هاني ثغره كبيره، نزل اكرم ما شاء الله سد الجبهه. علي معلول بص بيجيب اخره، وانا قلت لك الكلام ده بدري. يعني يا ريت ركز معايا، اصل الناس خلي بالك بتمسك في الغلط. بس لا، انا قلت لك ان معلول بيفنش كوره، قلت لك ان معلول بدنيا واقع. ما الكوره ايه النهارده؟ بدني وفني. لو انت اصلا ما عندكش البدني وما عندكش اللياقه البدنيه، والله ما هتعرف تجري، مش هتعرف تلعب اصلا. يعني احنا اساسنا البدني النهارده، والقوه مطلوبه والسرعه والنفس. يعني صلاح محسن النهارده مش عارف يتنفس. علي معلول بيجري خلاص مش قادر. يعني تغييراته غريبه جدا يا جماعه. مارسيل كولر ودايما بيتاخر. انت شايف ان صلاح في الضياع. يعني صلاح محسن مهاجم مش شرس، مهاجم خايف، مهاجم متاثر بالضغوطات. الاجواء النهارده خلي بالك ما كانتش صعبه بالشكل الكبير. يعني اسحب صلاح. شايف رضا سليم اتصاب وبيعيط بين الشوطين، اسحبه يا عم، طلعه. انت يعني مش فاهم انت سايبهم ليه؟ عندك الشحات، عندك طاهر يعني، وعندك عبد القادر في مصر، سايبه انت في مصر، وامام عاشور في مصر برضو. قفشه سيء جدا يعني كالعاده. قفشه مش بيبهرني يعني. بيرسي تاو مش حلو، مش في احسن حالاته الفنيه. اليو ديانج احيانا بيكسل. اتمنى النادي الاهلي طبعا يعوض في القاهره، واتمنى النادي الاهلي يصعد. والله الموضوع سهل يعني. مامولودي انت لو ضغطت عليهم هتسجل بكل سهوله. ليه؟ لان باختصار سان داونز عندهم مشاكل كتير دفاعيه، وما عندهمش الكويره اللي هم بالليفل 1 في الجوانب الدفاعيه اللي بيطلعوا بالكوره. يعني انت اضغط هيغلطوا، اسمع مني، اضغط هيغلطوا، وهنسجل ان شاء الله هنكسب. بس انا اتمنى ان اداء النادي الاهلي يتطور عن كده. هجوميا عندنا سلبيه بشكل كبير. بس يا شباب اتمنى التوفيق للقلعه الحمراء. بكده نكون وصلنا للنهايه. شكرا لكم، السلام عليكم.